بعد الانتهاء من عمل البرزنتيشن قد نحتاج إلى عمل ملخص يحتوي على النقاط الأساسية للعرض التقديمي بالكامل أو لمجموعة الشرائح التي نقوم بتحديدها، وهذه النقاط عبارة عن عناوين الشرائح التي نقوم بتحديدها، ويتم وضع هذه النقاط داخل شريحة أو أكثر يتم إضافتها في بداية العرض. ويجب ملاحظة أنه لا يمكن عمل ملخص للعرض التقديمي إلا من خلال طريقة العرض Shorter View. فننتقل إلى طريقة العرض بالضغط على المفتاح Shorter View. ولعمل ملخص العرض نقوم بتحديد الشرائح أولا، فلتحديد مجموعة من الشرائح المتتالية نضغط على المفتاح Shift من لوحة المفاتيح أثناء الضغط على مجموعة الشرائح لاختيارها، ولاختيار مجموعة شرائح متفرقة نضغط على المفتاح Control من لوحة المفاتيح أثناء الضغط بالمؤشر على الشرائح واحدة تلو الأخرى، ولاختيار جميع شرائح العرض نفتح القائمة المشيرة Edit ونختار Select All، أو نضغط مفاتيح الاختصار Ctrl و A من لوحة المفاتيح. والآن لعمل ملخص العرض نضغط على المفتاح Summary Slide من الشريط Standard Toolbar، فيقوم البرنامج بإنشاء 3 شرائح في بداية العرض. وباستعراض البرزنتيشن نلاحظ أن هذه النقاط عبارة عن عناوين الشرائح الموجودة داخل البرزنتيشن.